الفتوى اللي جبتها، عرفت، وبقناعتي رحت لمكتبه، عرفت، ووقعني بها، والله العظيم ما اخذها يعني مثل الصلاة. خلنا ابدا. خلينا بس نكمل الشيخ. احنا هسه نقول نسولف بالدية الشرعية. الدية الشرعية يطلب عندكم السلام ما يعادل. هاي المؤتمرات مالتكم، هاي ما تعنيني، هذا ما يصير بالدية الشرعية. انا متشرع، انا اعرف نفسي متشرع. وزن مكتب السيد، عرفت؟ احنا بالوقت اللي الناس تهوش لصدام اللعين بذاك الوقت، وراحت ووفود راحت وعشاير، احنا ناس كنا تحت الحجة. بمعنى شيخ عبد العال تماما، يعني بمعنى انت جنابك العفو شيخ، احنا عارضنا منذ الصبا، عارضنا صدام اللعين. بس العفو شيخ عبد العال، وطينا ما طينا. انا اعرف الشرع عندنا. من فضلك شيخ عبد العال، اللي فهمته هسه من خلال سياق حديثك انه انت ديتك وفصلك على الجنوب وليس على الفرق. لا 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 لا، على الجنوب، احنا على الجنوب. سيد مولانا، افضل الاعمال الصلاة على محمد وال محمد. نعم، هسه انا فهمت. شيخ العزيز، احنا اليوم بالجنوب وبالشمال وبالوسط يحكمنا الشرع. احنا اليوم الشرع الشرع اللي هو متمثل بالسيد علي السيستاني قدام الشريف، اللي هو حكم 5250.